نقلب عليه شحال هادي. وشكرا للاخ ريان اللي امدني بهذا الفيديو، فيديو يتكلم فيه الحسن الثاني عن الصحراء الغربيه وليس الصحراء المغربيه. qui nous confrontait et qui nous affrontait, nous empêchant de réaliser nos idéaux économico-sociaux dans la région. Et beaucoup de pays africains, à tort ou à raison, ont dit qu'il fallait absolument faire un référendum d'autodétermination dans le Sahara occidental. Autodétermination dans le Sahara occidental. On dit qu'il fallait absolument faire un référendum d'autodétermination dans le Sahara occidental. هو يتكلم عن حق تقرير المصير للشعب الصحراوي أين؟ بالصحراء الغربية. هذا كلام الحسن الثاني. يا من يقول صوت الحسن نادي بلسانك يا صحراء. والحسن الثاني يقول لكم أن الصحراء غربية ويجب أن نقوم باستفتاء من أجل تقرير المصير. فما جعل المغرب يتراجع عن الاستفتاء ديال تقرير المصير هو أن الحسن الثاني، وهذه باعترافات ديال الضابط الممتاز هو ديال المخابرات المغربيه احمد البخاري، اللي قال انه في الفتره ديال السبعينات، يعني ما بعد المسيره، كان الحسن الثاني كيجيب المغاربه وكيحطهم في واحد المخيمات من داخل المغرب، كيحطهم في مخيمات بالاقاليم الجنوبيه ولا سيما مدينه السماره، وكيطلع لهم بطائق على اساس انهم يعني من الناس الصحراويين، لأنهم من الشعب الصحراوي كي يشاركوا في الاستفتاء. لكن عندما فشلت هذه الخطة وتم اكتشاف خطة الحسن الثاني أنه كيدخل ناس ماشي صحراوة باش يزيد في العدد ديال الأصوات اللي ممكن أنهم يقرروا في المصير ديال الصحراء، سواء أنها تجي مع المغرب أو أنها تمشي مع بوليزاريو، فالمغرب بدأ يتراجع عن موقفه بعدما اكتشفت خطة الحسن الثاني، اللي كان كيحاول يخش في الاستفتاء ويجيب ناس ما عندهم علاقة بالصحراء، ماشي صحراويين ما عاشوش فيها، وبغى يدير لهم بطائق وطنية ولا بطائق وثائق على أساس أنهم أهل تلك المنطقة. فلذلك المغرب لا زال يتماطل ويرفض الاستفتاء بعدما كان أول من كان يدعي إليه. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء في فيديو قادم. السلام عليكم.